أين تسكن يا سيف الرحمن؟ أسكن في شقة مفروشة. أين تقع الشقة؟ تقع في حي السعادة قريب من وسط المدينة. في أي طابق الشقة؟ في الطابق الخامس. هل هناك مسعد؟ نعم موجود. كم غرفة في الشقة؟ في الشقة غرفتان، غرفة النوم وفيها سرير وخزانة الملابس، وغرفة الجلوس وفيها أريكة وطاولة وتلفاز، إضافة إلى صالة صغيرة مطبخ وحمام. هل لديك شقة في الشقة؟ نعم هناك شرفة تطل على الحديقة. ما شاء الله، أريد أن أزورك بأرام شقة. بكل سرور أنتظرك يوم العطلة. إن شاء الله.